Non, on va pas prendre le bus حبيبة. هيلو غزالاتي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ نتمنى تكونوا على خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد او فلوق جديد. فانا خارجه غادي نتغدى، غادي نديكم معايا نتغداو مجموعين، من بعد نرجعوا للدار نوجدوا عاوتاني الفطور مجموعين. فوالا قبل ما نبداو الفيديو ندوزو الفيديو، متنساوش تابوناو في القناه، تخليو لايك وتعليق وتبارطاجيو الفيديو ديالي. الله يعطيكم الستر الكبيدات، نعول عليكم وراني معوله عليكم اصلا. تعاونوني باش نطلع القناه. يلا مي كبيدات داموغ، غادي نخليكم شوفوا دايره الكرينات كي جاوكم كرينات دايره الكرينات. ملي كتلقاي ما كيفاش تكوافي شعرك كتكوافيه كيف ما جا. المهم الغزالات هانتوما معايا. Allez, viens, on va prendre la pâte. Alors, khasna, pâte feuilletée, pâte brisée. Pâte brisée. Attends, Habiba. Attends, غادي ناخذ هذه pâte brisée باش ندير بها واحد الكاطو. وغادي ناخذ pâte feuilletée. غادي ناخذ جوج. Oui mon bébé, oui. Ah oui, c'est les pâtes. Bah on a les mêmes à la maison. Des nouilles. Ah non, c'est pas les nouilles, ça c'est des pâtes. Oui, moi aussi on veut. Ah oui, on va prendre la crème fraîche. Oui, parce que j'en ai besoin. Moi aussi on veut te voir ici. ناخذ هاد الكريم فريش هذا. هو هذا فيه 15% de matière grasse. ناخذ هذا، ناخذ جوج. فوالا هيدا نديرهم في الساك. هوبا فوالا. المهم خصكم راه شاده بيد وكتصور بيدها قبل وصافي. دابا غادي نمشي ناخذ الفرomage. سي او الفرomage الي لا. الوغ شنو هو الفرomage اللي انا بغيت؟ اتون مامي اتون. Ah bah voilà, il est là. Donc je vais prendre هذا ail fine et herbe. Bon bah je vais prendre ça. ناخذ واحد من التالي. انا دائما كناخذ من التالي، فيا هاد الطبيعه كنبقى ناخذ من التالي. وي كبيده ناخذ دانون الكبيده. Ça tu veux le rose? Celui-là tu veux? T'es sûr? Ok, bon, on va prendre un derrière. Voilà, tout au fond. Voilà. Oh, on a rejoint dans le plateau. Voilà mon amour. Alors, je le mets dans le sac. Voilà, غادي ناخذ هذه باش غادي ندير واحد الحليوه. نشوف هذا شنو؟ بوار. هذا بيش. نو خاصني جو بونس جو برون بوار. ناخذ بوار. Ça litchi. Pour moi? Non, c'est pas pour toi, c'est pour faire un gâteau. Non, moi on veut pas faire le gâteau. Voilà, c'est bon. Je pense que j'ai terminé et je vais prendre من هادو. فين هما هادو؟ فوالا هادو شحال فيهم 12% matière grasse. Je prends ça. غزالاتي نحيد الماسك نشوف كي البوليس بعدا. غزالاتي المهم انا خرجت من الماغازان الاولى، تقضيت شنو خاصني. غادي نمشي دابا ناخذ نمشي عند الجزار. هانتوما معايا نمشيو مجموعين. يلا كبيده. Oui, ça c'est pour le test de coronavirus. Mal à la tête? Oui. Ah oui. Merci. Allez, viens, on passe au gazelle. يلا انا جيت دابا المغازان الثانيه، غادي نمشي لغيون مكياج، لغيون فارماسي سمحوا لي. باش نشوف. جابوا دي فلور ici. Bonjour. كنشوف واش كاين شي حاجه انتريسونت. Non, 200.
لاويين. شوفوا هذه لاويه مسكينه ميته. وي شنو هذا الزيتون 12 يورو شحال زوينه. شنو هذه الوي فيرا. وي سي الالوي فيرا هذه مي سي كومبيان 6 يورو. Viens Minouche. نمشي ديريكتومون لا فارماسي وعاد ندور نشوف شنو كاين. نشوف هنا شنو هادي لي هاد لا مارك هاديك تعجبني تحمقني. اجي نشوفو l'écran. Alors je sais pas où je suis. Oui, oui. Je viens, j'arrive. Oui حبيبه. وي كلينكس. Oh là là انا بنتي وقتاش ما كتجي لهنا. Elsa. Tu veux Elsa cette fois-ci? يلا هاك يا لالا. Même pas fait. Tiens, parce que toi j'ai l'impression que tu manges les Kleenex Amira. Allez viens. نشوف واحد فين هي ديال نيفيا. نشوف واش كاينه هنا. نيفيا هي هادي مي بور لو فيزاج. Attends chérie, attends. Non, j'achète pas de bonbons. Ça y est, je t'ai acheté les chips. Et je t'ai acheté le gâteau. Ça suffit les bonbons. Ah voilà, c'est ici. فينا هي نيفيا. ما كايناش. كاينه في كارفور هذيك نيفيا اللي كنت باغا انا ناخذ. اش كو 10 صا. ولكن ماشي هادي بغيت لو توب. هادي زوينه هاد الكو 10 زوينه اللي كيدايرين في نيفيا فريمون زوينه بور لا بو. مي انا بغيت لو توب ايكران. بغيت نجرب ليكران ديال نيفيا. ما كاينش هنايا. نشوف ما بانش ليا يا ديارمين. هادينا soin de jour apaisant, soin de jour nourrissant, crème 5 en 1, hydratant 24 heures, huile de jojoba bio, pigment. Là. Un pompa, les photos, les gousses. Oui, d'accord, mon cœur, je cherche mais je trouve pas. دابا غادي نمشي في حالاتي نشوفوا شنو دايرين هنا. هاد لا مارك هي زوينه هذه البنات. انا سبق ليا جربتها زوينه هذه. لا مارك كلها عندهم ان غام كبيره من الموس نيتوايونت ديماكيون. هذه كلها ان غام فريمون زوينه بزاف. ما زوينه هاد لا غام. خلاص كودالي نوكس سي ما بريفيري. هذا خصني نجربو تيستور. عينو نتيستي نشوف ريحتو. ناري البنات على ريحه فيه وفيه الريحه ديال فلوغ دو رونجي كتحمق. كاين الصغير كيدير 50 مل كيدير ب 13 يورو وكاين 100 مل كيدير ب 21.50. جو بونس غادي ناخذ غير الصغيور. وي حبيبه غادي ناخذ غير الصغيور. فريمون ريحتو ريحتو كتحمق. ها هو ويل سيش multifonction visage corps cheveux nourris apaise sublime. vraiment ريحتو كتحمق الريحه ديالو. فغادي ناخذ هاد الصغيور غادي ناخذو ومن بعد ناخذ هاد الكبير. هذا خلاص. هذا دائما كنشريه في الصيف. شوفوا صبعي مسكين جرحتو يديا ديما مجروحين. هذا خلاص دائما كنشريه في الصيف. هذا حتى هو زوين ولكن هاد الغوز ريحته خطيره. البنات المهم ها انا دخلت للدار. عرفتوا شنو نهار كامل وانايا كنطلعوط. والله العظيم راه علينا الوقت وانايا مازال ما درت فريمون حتى شي حاجه. المهم التقديه اللي خديت ها هي اللي خديت. هذا الفرماج هذا اللي وريتكم لو بوار باش غادي ندير واحد الحليوه. ماشي انا راجلي اللي غادي يديرها. وهذا لا كريم فريش دانون البنتي خداتو. لي لانجيت خلاص
لا بات بريزي ولا بات فيتي. خديت جوج حيت غادي نحتاج لا بات بريزي بور فيغ ان غاتو ولا بات فيتي بور فيغ هادوك واحد الاكلات في الفطور ساهلين ماهلين. انا غادي نشاركهم معكم. خلاص هذا خديته، هذا فيه 12% ديال ماتيير غراس. خديت لي طوماط سوريز بور لا سالاد وخديت الكونكومبر. الزيت هادي ديال نوكس اللي خديت، هاد الزيت فريمون غزال على البنات زوين. انا الزيوت ديال نوكس كلهم صراحه كيعجبوني، كلهم الزيوت ديالهم كيعجبوني. هادي يلا خرجات فيها واحد الريحه ديال لا فلور دو رونجي كتحمق. المهم جاتني فيها واحد الريحه ديال لا فلور دو رونجي فريمون غزاله بزاف. دابا غادي نستف هاد البيض ديال الدجاج. خديت غير كيلو حيت الفريغو فريمون عندي عامر وما عنديش فين نزيد حتى شي حاجه. كان خاصني شويه ديال البيض ديال الدجاج باش غادي ندير هاد لاغوسيت اليوم، فخديت غير كيلو. اصلا عندي الفريغو عامر ما عنديش فين غادي ندير. المهم الغزالات غادي نستف هادشي نديزانفيكتيه ونديرو في الثلاجه ونتلاقاو ملي نكون غادي نوجد الفطور. نتلاقاو باش نوريكم شنو غادي نوجد اليوم. البنات في هاد المقله درت شويه ديال الزيت. غادي ندوز نصوب العماره باش غادي نوجد باش غادي نعمر لاباط فيتي. هنايا عندي البصله اللي طحنتها، ما كان عندي هنا شويه ديال القزبور فطحنتها. غادي ندير البصله هنايا، غادي نخليها تشحر في هاد الدويسه. غادي ندير شويه ديال الابزار وغادي ندير شويه ديال الملحه وغادي نزيد عليها الشامبينيون اللي قطعته هكا طريفات، وغادي نزيد عليها هنايا طريفات ديال البيض ديال الدجاج. ما عبرتش انا الصراحه، غير قبضت عيني ميزاني وصافي. المهم درت شويه هنايا هكا ديال البيض ديال الدجاج. من بعد ما رقدته شويه في الحامض وغسلته خليته يستقطر، غادي نزيدو حتى هو على هاد الشامبينيون والبصله، وغادي نخليها تنزل حتى يطيب ليا الشامبينيون ويطيب الدجاج ويطيب البصله. من بعد غادي ناخذ شويه ديال المعدنوس نديرو من فوق منها ونرجع عندكم باش نوريكم شنو غادي ندير فوق منها. من بعد هي البنات من بعد ما بدات كتقلى ليا داك البصله مع الدجاج والشامبينيون، عندي هنايا زعتره غادي نزيدها من الفوق بحال هكذا، وغادي نزيد المعدنوس اللي قطعته غادي نديرو من الفوق. دابا غادي نخليها تشحر صافي، ما غادي نزيد حتى شي حاجه واحده اخرى. هنايا كيف ما كتشوفوا هنايا زدت ورقه ديال سيدنا موسى. انا كيعجبني بزاف المذاق ديال ورق سيدنا موسى، فكنديرو دائما في الطياب، دائما كنزيدو، خصوصا في هادشي اللي بحال هكا اللي شوفو معمرين وهذا ولا بريوات ولا هذا كنديرو دائما. دابا غادي نخليه حتى يطيب ليا مزيان هادشي ونقص عليه البوطه. غادي نقص البوطه مزيان وغادي نخليه يتقلى وميم طون يطيب كامل الشامبينيون وداك الدجاج. من بعد مني غادي يطيب غادي نرجع عندكم الكبيدات. فوالا البنات، من بعد ما نشف داك الدجاج مع الشامبينيون غادي ناخذ هنايا لا كريم فريش وغادي نزيدو فوق هاد العماره. فوالا درت هاد الحك هذا كامل ديال لا كريم فريش اللي فيه شحال فيه 20 سنتيلتر. وغادي ناخذ الفرماج محكوك وغادي نديرو من الفوق هاد العماره، وغادي نخليه يغلي واحد شويه هادشي هذا كامل واحد 2 دقائق وغنطفيه. ناخذ البنات دابا لاباط الثانيه كنحطها هنا وغادي نطلقها هنايا. وغادي نجي للجناب بحال هكذا وغادي نبقى نشرط بحال هكذا الجناب.
ودابا البنات غادي ناخذ العماره اللي صارت معاكم بالدجاج والشامبينيون ولا كريم فريش، وغادي نديرها هنايا في الوسط بحال هكذا. وغادي ناخذ شويه من هذا الفرomاج هذا وغادي نديرو هنايا فوق منها. دابا غادي نبقى كناخذ هكا وندير بحال هكا بحال الضفيرات هكا. دابا غادي ناخذ هاد البيض، هاد البيض مع الحليب، وغادي ندهنها كامله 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 من الفوق بحال هكا باش تجي مذهبه وزوينه. هاد العماره ماشي بالضروري انكم ديروا لها هاد لا طورساد بحال هكا، ديروها عامره هكا طويوهم بحال لي شوسون ولا كيف ما بغيتو، ولا ديروهم كاع في البريوات، كتجي العماره بنينه بنينه. مي انا بغيت نبدل الديكور اليوم، نديرها على هاد الشكل هكا ضفيره فوالا بحال هكذا، كتجي عاطيه المنظر مزيون. وتحطيها فوق شي طبسيل فيه لي سالاد ولا الخاص مثلا ولا شي حاجه، كتجي مزيونه وحتى المنظر ديالها كيجي زوين فوق الطبله. غادي ناخذ الجوجلان وغادي نزوقها، تقدروا تزوقوها باش ما بغيتو. انا غناخذ شويه من الجوجلان بيض، جوجلان الكحل شويه، حتى شويه من لي غران ديال الصوجا. هكا وغادي ندخلها للفران طيب اللي مسخناه ديجا، ومني غطيب وتخرج ونوجد الطبيله ديال الفطور، ونجي باش نوريكم الشكل النهائي ديالها. هنا الكبيدات غادي ندوز نطيو بالطريقه الثانيه لي شوسون اللي عامرين بالفرomاج والطون. غادي ناخذ لاباط بحال الطريقه اللي شاركت معكم داك الخطره، نفس الطويه صوف كو العماره هاد المره مبدله، ماشي نفس العماره. فغادي نطلق عاوتاني لاباط بحال هكذا، غادي ناخذها وغادي نقسمها في النص هكذا بحال الطريقه اللي وريتكم في الفيديو اللي فات. وغادي ناخذ عاوتاني كل مثلث وغادي نقسمو على جوج. المهم انا ما غاديش نصدع راسي ونبقى نقلب على الطويات، اسهل حاجه غادي نديرها. دونك فوالا هذه قطعتها شويه رقيقه سي با غاف. غادي ناخذ هنايا عندي البيض مع الحليب وغادي ندهن كل مثلث بحال هكذا. غادي ناخذ شويه ديال الفرomاج غادي نحطو هنايا بحال هكذا. غادي نسرحو على كل مثلث بهذه الطريقه. وغادي ناخذ الطون وغادي نديرو هنايا شويه ديال القزبور بحال هكذا، فرomاج غابي هكذا. وغادي نلوي، ما عرفتش واش كيبان لكم، وي غادي نلوي الجنيبات هكذا والجنيب الاخر، وغادي نمشي كنلويها بحال ما هكذا حتى نوصل للتريونغ بحال هكذا. البنات شفتوا بحال الطريقه الاولى اللي في الفيديو اللي فات كنت وريتكم الطريقه، هادو عامرين بالفرomاج وكيري، فنفس الطريقه. وغادي ناخذ لاطا وغادي نحطها بحال ما هكذا، ونحاول نضغط عليها واحد شويه باش تشد لا فورم. صافي بحال هكذا نكملهم كاملين على هاد الطريقه بنفس الشكل. ندهن الفرomاج هكذا
غادي ناخذ داك الحليب والبيض وغادي ندهنهم من الفوق بحال هكذا. هنايا البنات غادي ناخذ هادو حبوب الشيا وغادي نزوقهم هكذا من الفوق بحبوب الشيا. غادي ندوز نصاوب واحد الديتوكس زوين بزاف بزاف بزاف. عندي هنايا نص اناناسه بحال هذه، خديت نص ديالها قطعتها. عندي جوج ديال الكيوي، عندي عصير حامضه خضراء اللي عصرته هنايا، وهنايا عندي جوج ديال التينات معصرين. غادي نزيد داك العصير حامضه، غادي نزيد كيوي واناناس بحال هكذا، وغادي نزيد شويه ديال العسل، غير شويه، فوالا تقريبا معلقه ديال العسل. وغادي نطحن كلشي هنايا في المولينكس. من بعد ما تطحن العصير البنات غادي نخويه في الكويسات. الا كان عندكم لي كلاصون البنات طحنوا معاه لي كلاصون باش كيجي بارد، فريمون بارد كيجي زوين. انا واخا كانوا عندي لي مخوي في الثلاجه ولكن ما كانوش باردين مزيان، مي كنصحكم ديروا معاه لي كلاصون كيجي فريمون بنين زوين بزاف. فوالا البنات، ها انا وجدت الطبيله ديال الفطور هي هذه اللي صوبت معكم معمره بالشامبينيون والبلون بولي لا كريم فريش والبصله. كتجي بحال هكا البنات، فريمون كتجي بنينه وزوينه. هادو اللي عمرت معكم بالفرomage والطون كيجيو بحال هكا. هادو مسمنات معمرين درتهم البارح، بقاو ليا هاد الجوج سخنتهم، هذه الحريره وهذا العصير اللي درت معكم. خلاص هذا الزيتون بالثومه والزيت البلديه اللي طحناه ورجعناه هكا على شكل بيغي، وهذه شليضه، وهذا خلاص الحمص والحريره. وهذه هي الطبيله ديال الفطور ديالي ديال اليوم. كنقول لكم تهلاو فراسكم وبصحه فطوركم وبصحه سحوركم. ما تنساوش كبيدات تشاركوا في القناه، تخليو لايك وتعليق وتبارطاجيو لا فيديو. كنقول لكم تهلاو فراسكم ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي. بسلامه.